شنو هو هذا؟ الو، وعليكم السلام. يا سيدي، هو هذا. نعم، كيفاش جوج الشيكات؟ انا ما عطيت الشيك ديالي حتى واحد. كيفاش 100 مليون؟ 100 مليون؟ اسيدي، راه كاين شي غلط. كيفاش خصني نخلص؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. صراحة خاصك تخلص. كيفاش خاصني نخلص؟ خاصك تخلص جوج فالطات، فالطه ديال القفوزيه اللي درتيها، الفالطه الثانية ديال هاد الشيك ولا ديال هاد جوج شيكات. جوج شيكات؟ وانت باش عرفتيني انا كنهضر على جوج شيكات؟ حيت دوك الشيكات انايا اللي دفعتهم. انت اللي دفعتيهم؟ ايه. منين جاوك الشيكات ديالي باش غتدفعهم؟ انا نقول لك كيفاش درت ليها. انت اللي ديتي لي الشيكات ديالي؟ ايه. انت وهذيك خيتي ديك حيت درتي فيها قابز، بغيتي تخرج عليا انايا، ها حيت تامنت لك، درت فيك الثقة ومشيت معاك ومخرج carnet chèques وعطيته لك ومسيني ودرتي فيا ما بغيتي. دابا سمعني نقول لك واحد جوج الحوايج. واخا غادي نخلص عليك ديك 100 مليون اللي والشيك الاخر غتردوا ليا، غتمشي تسحبوا من البنكه وغتجيبوا ليا. سمعنا beau gosse، دابا سالا اللعب، دابا انا اللي كنحكم ماشي انت. الشيك الاولاني غنخلص به داكشي ديالي، والشيك الثاني هذا هو عربون المحبة والصداقة اللي بيني وبينك، حيت ما يمكنش ليا غنخرج من هاد l'affaire 0 درهم، سمعتيني؟ ياك اسيدي، تحل لك الفم انت. حيت انت اللي بغيتي تلعب معايا، انا غير درويش، ولكن الحمد لله ربي كبير. اسمع، غادي نقول لك واحد الحاجة، ما غادي تصور والو، واللي في جهدك ديرو، وانا حافظ صوريه وعارف شنو كندير. غنشوفك شنو غدير. حتى الصراحة خليت لك الراحة. يلا، الله يعاونك. نتشافوا ان شاء الله. فين سبال احتاجيتي شي حاجة راه النمرة عندك، عيط ليا. دابا كيفاش الخونا دوز عليا الدكاكه دابا هذا ولا شنو؟ دابا كاع ديك الطيارة ديالي جا هذا عدها ليا، وتخت انا في ديك خيتي، تخت في ديك خيتي، وعطني خرجت ليا. هادشي كلشي طرا ليه. يا امي، هادشي كلشي طرا ليه، وهادشي كلشي بسبابك، بسبب انانيتك والطمع ديالك. بغيتي نجيبو رجال لاباس عليهم، ونسيتي باللي الا بغى لك الله راه يعطيك غير اللي في رزقك، ما بغاش لك راه ما بغاش ليك. هما طلت لك كيفية. إيوا، مال هذاك؟ بغيتك تعرف. مال هذاك وانا نلوك فيه من جهة؟ راه بزاف على داك السيد، راه تضغط امي، ولا كيقلب على الفلوس باي طريقه، ما بقاش كيهمو كيفاش ولا شكون غادي يكون عطيها ليه. شكون؟ السلام عليكم. خالد. معنا اختي. مرحبا بك. واش مزيان؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك. صحة بخير. الله يلا بخير. واش مزيان؟ كاينه خالتي؟ تفضل. كاينه هي فاطمة زهره، راهم مقربين الناس، سير دخل عندها. مرحبا. شي المات الصقعات، انا حيت باغا لك الخير، باغا لكم تبانوا بنات ديال. السلام عليكم. عليكم السلام. خالتي، لاباس؟ السلام عليكم. كلشي بخير؟ الحمد لله. سمحي لي جيت عندك شي هنايا. مرحبا بك وليدي، وليد شكرا. ما عرفتش منين غنبدا لك. المهم خالتي، انا كنت طايح في مشكل. في اخبارها كلشي، عاودت ليها كلشي باش تعرف راسها شنو كدير. صافي، هادشي انا اللي درتو لراسي. لا. هادشي انا كنتيق. ماشي راسك، راه هادشي كلشي من تحت راسها. كل ما كانش كتضل تغوت عليا ولا نغوت عليك ونقول لك تعطلنا ودرنا، كون رحنا بشوية علينا بشوية. راه الناس خاصها تفهم بان الرزاق الله، ولا بغى لك الله في واحد الوقت راه واخا يوقف العالم كله راه غتوصلك. وانا وليدي راه بغيت لكم على الخير، بغيت غنشوفكم في بلاصة زوينه، هذا هو اللي كاين. قال لك اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. والخير ما عرفتي فين ما كاين. راه انا نقدر نتزوج به وما عنده والو، واللي عنده وناخذ لاباس عليه وما يبقى عنده حتى شي حاجه. بصح. والله يعاونكم، الله ييسر لكم شغلكم هذاك، ما بقاش ندخل فيكم بنيتي اللي درتوها مرحبا، وانا سمحوا لي خرجت مني شي حاجة خايبه. ماشي مشكل اخاتي، المسامح كاري. حنا مامتي بالعكس، انا بغيتك ترضي علينا، عطاتك هي كلشي. انا راضية عليك بنيتي، راه ما عمرني ما كنبغي لك شي حاجة خايبه، بالعكس راني راضية عليك وراضيه عليك وراضيه على اختك وراضيه حتى على راجلك. انا عا كان بغيت انا نفرح بكم، وبغيت انا نقول شوفوا راجل بنتي، شوفوا بنتي راه اشنو بان عليها واشنو تزاد عليها. سمعنا خالتي، حسبيني واحد من ولادك. مرحبا بك. ان شاء الله غير جاي الخير ان شاء الله. والله يدير لك اللي فيها خير. آمين. وليدي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك وليدي، الله يسهل عليكم.